مدينة دبي إحدى الإمارات العربية المتحدة. علاش سموها دبي؟ وش القصة وراء هذا الاسم؟ حاب تعرف اسم دبي منين جا؟ Bien sûr تبع. وتقول لك النظرية الاولى باللي اسم المدينة تاع دبي جاية من السوق اللي قديم اللي كان اسمه دبا، ودابا هو قال لك سوق مشهور بكري وصغير كما السوق هذا هنايا اللي رانا نشوفوا فيه. Donc سموها دبي قال لك نظرا لتشابه الاسمين معا، دبا دبي. وكاينه في اللغة العربية الفصحى مقولة تقول لك جاء بدبا دبي، يعني جا وجاب معاه صوارد بزاف، parce que بكري هنايا في دبي كان عندهم واحد الاعتقاد هكذا، يقول لك اللي يجي هنا لمدينة دبي ويخرج منها يخرج عنده صوارد بزاف. كان يقول لك باللي دبي كانت مزدهره بزاف والتجارة تاعها كانت بزاف مزدهره، donc كان اللي يجي هنا يجي يدخل دراهم بزاف. وهذا ما ياكد لنا النظرية اللي قلنا عليها، كان عندهم سوق واسمه سوق دبا. والنظريه الاخيرة تقول لك باللي دبي سموها من الكلمة العربية كلمة دبا، وفي اللغة العربية كلمة دبا هو الجراد الصغير، يعني جراده صغيرة وما نظرلهاش الجنحين تاعها. Parce que دبي وقت فات قبل ما تولي منطقة عمرانيه او منطقة سكنية كانت بلاصة يسكن فيها الجراد بزاف. Donc عرفتوا الان علاش سموها دبي. تبعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. Toujours كان معكم هشام سراي من دبي. سلام.